افتح الباب للملكة. اوه، هذا هو الملك. يقول الزرق يتفقون انه الحمر ما يحتاجون الماي بعد، ما نعطيكم ماي. انا تركتك لان انت حصان، مو لان انت ازرق. خلص ماي. خادم الخلافي كان بعد شو تسوي؟ اوه sheesh، منطقتهم بعد. اخلي بيه البيت مالي الجديد، بس هذا بيت، بس هذا مكان يم البركان. عندك هذا الباب. wow، منطقة ممتازة هاي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشارية او عراقي gamer. اهلا بكم بالحلقة رقم 23 من لعبة سوبر لاند. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نقابل الملك، okay؟ ملك قبيلة الزرق او قرية الزرق او مملكة الزرق، okay؟ هاي لي توهم شغل اللعبة شوي glitch ات، okay؟ كان يقول لي انزل. sheesh، بعد درامج قده. حلقة اليوم ما راح تكون بس مقابلة هذا الحصان، okay؟ راح تكون عن الاستكشاف هم، يعني اكو وايد مكانات يعني لازم استكشفهن. عندي فضول، مثل القلعة الكبيرة اللي شفتها. okay؟ ما اقدر ادخل، ما اقدر اوصل لي هناك. متأكد اكو فرد شي هنا بس ما جاي اقدر اوصل له. yep، ما جاي اقدر اوصل له. nice. افتح الباب للملكة. طبعا هاي الملكة مو الأميرة للعلم يعني، وما ادري اذا هاي كانت امي او مو امي، يعني ما ادري شنو العلاقة اللي بيننا. قالت لي dear يعني عزيزي، okay؟ yep، راح الصبغ. nice. okay، هسه شنو هسه؟ نحاول نطلع من هنا. sheesh. okay، اكو فرد شي هناك. هل اكو شي هنا؟ ماكو شي. اكو فرد شي هنا يمكن. yep باب. اوه nice. اوه، هذا هو الملك، الملك الحصان. okay، فتحت الباب، يمكن راح تدخل هسه. sheesh صراحة، sheesh. اعتقد هيك والله، yep هيك، yep يوصل كهرباء. يقول لي اوه get in I will do the job، ما ادري شلون. يلا تحركي روحي يمنا اليسرى، لو يمكن انا المفروض ما ابين، ما اطلع قدام الملك، اوقف ورا واتابع الوضع. ما جاي يسوي شيء. خلينا نشوفه بشكل مباشر. okay، نقابل الملك. بس هنا انا يعني ماكو شيء اقدر اسوي. yep نقابل الملك. بيلي فاني، ها يعرفها. What are you doing here؟ ما شو تسوي هنا؟ Why are you doing this؟ ليش تسوي هذا لنا؟ عن شنو جاي تحكين؟ الماي، بور الماي، هذا الماي. يقول الزرق يتفقون انه الحمر ما يحتاجون الماي بعد، ما نعطيكم ماي. Those made me. يقول لك الحمر وسخين، يقول هاي انت من القبل ما كنت تحب الحمر ما شلون. هاي باكت right. يقول قريتنا I loved you. انا حبيتك. I let you because you were a jerk to me. Not because you are blue. انا تركتك لان انت حصان، مو لان انت ازرق. But لكن you are really sweet to everyone. انت كنت خوش، هذا حلو عند الجميع. Be so different. لا، تغيرت انت، حيل تغيرت. فاني، اسمها فاني. Our water. هاي قال له مياهنا احنا قلت، مو بس مياهكم. قطعنا عنكم الماي لان الماي اللي يجي يمنا ما يكفي. It to do with البركان هو السبب. بيل، what did you It's all blue purple will find about us all this time. يقول لك احنا راح نساعدكم حتى نتخلص من هاي. خادم الخلافي كان، بعد شو تسوي؟ He fix problems. يقول لك هذه what is young Jack. يقول انا دزيت ابني للبركان بس بعده ما اجى. You heard it. قال عزيزي، انت سمعت الوضع مو؟ يلا روح صلح الوضع. بعد خادم، انا شو اسوي؟ Okay، yep، find your blue cousin near the volcano. روح والقى ابن عمك الازرق. طبعا هذا ثاني يعود لي. Okay، هسه مهمتي بكل بساطة، عود هذا العرش مال الزرق. Okay، مهمتي بكل بساطة انه اوصل لابن عمي. ثاني طلع عندي ابن عم. Okay، ابن عمي من القبيلة الزرق. Okay، هذا الوسخ اللي كان مزعجني بين قوسين هو هذا ابن عمي. What؟ Yep، nice. شنو اريد انا هسه انا؟ Yep، اقدر اصعد منه بس ما اقدر اصعد منه. هذا قزاز، شلون نتخطى هذا القزاز؟ لان اريد اوصل لي فوق. Yep، اريد اوصل لي فوق. Sheesh sheesh sheesh، شلون نوصل لي فوق؟ هاي الحلقة اللي حتكون استكشاف اكثر من هي يعني انه امشي بالقصة. Okay، هسه هذا طبعا هاي كانت تعرف هذا من زمان. Okay، فيقول لك انا ما تزوجتك او ما اختاريتك، اختاريت ذاك اللي هسه الملك الحمر، لان تركتك لان انت مو خوش ادمي، مو لان انت من الزرق. هيك قالت له. Okay، اوش، ويقول لها احنا قطعنا عنكم الماي لان احنا ماينا ما يكفي. Okay، فخذينا حصتكم بكل اختصار يعني. Sheesh، what؟ اكو شي هنا؟ اريد اصعد لي فوق، شلون اصعد لي فوق؟ هنا أنا ماكو شي. شاش. Okay، ما اعتقد هاي منها فايدة يعني، بس المحاولة ليش لا؟ حاول والله كريم، ما راح تضبط. Sheesh. Okay، ماكو حديدة اتسلق هالشي. لا حول، سوي هيك. Sheesh، شنو افتهمت الفكرة؟ Okay، yep، انا بخلي ال cube، لا cube، لا حول. الإضاءة. Sheesh. شني جاي لاحظ الفكرة. اصعد هيك، nice، ممتاز. بس ماكو فايدة. Yep، لازم من برا، من برا اقدر اصعد فوق هذا القزاز. اوه nice. Okay، من برا اصعد فوق هذا القزاز والله كريم. بعد شو اسوي؟ هنا أنا هم عندك فرد شي. okay، اريد اصعد فوق يا اخي، شلون شغله هاي؟ شيش هدفي بهاي الحلقة انه اوصل لهذا ال drum. Okay، لحال لازم تاركين ثغرة انه اوصل لي فوق. Okay، nice. وبعدين عجيب يا اخي. وهذا الازرق لازم ينفتح، البوري الازرق. Okay، عجيب. معقولة ما تاركين ولا ثغرة يعني هناك؟ هنا كله قزاز فوق، ما اقدر اوصل. هنا what، هذا قزاز يابا، هذا قزاز. كأني مجبور اطلع من هذا المكان. Okay، هنا يمكن تاركين لك صندوق او coin. عندك هنا ما ادري شنو هي. من هالمكان ماكو شي. ما اعتقد اكو فرد شي اقدر اسوي هنا. هاي ايش سالفتها هاي؟ هنا ماي عود مسدود لان هذا yep. فهمت الفكرة؟ Okay، هنا اريد اوصل انا هنا. دين وش اريد ثغرة، اريد فرد شي مكان اقدر اطلع من عنده. شيش، نطلع احسن لنا. احتمال احتاج لفت قدرة او هيك شي. Okay، نجي لها بغير وقت. Yep نجي لها بغير وقت. بالنسبة لذاك المكان احتمال اقدر اوصل لي هناك. اذا كانت هاي حديد اقدر اوصل. شيش، مو حديد هاي، ولا تتفاعل بهاي. احتمال افعل هاي، ما ادري صراحة. انا طلعت روحي من هالمكان، اريد اتحرك. احس اكو هناك خل استكشف. متأكد اكو وايد صناديق داير ما دايري، بس ما جاي اقدر اوصل. Okay، شيش ما وصلت. Okay، نوبة هيك. Okay، ممتاز. Okay، nice، ممتاز. هنا نتأكد بس اذا اكو شي. ماكو شي. شيش، اوش متأكد اكو. هناك احتمال القالي صعده. Okay، ممتازة فكرة. اعتقد ماكو صعدة هنا. وهناك اكو فرد شي بس ما جاي اقدر اوصل. ما اعتقد اقدر اوصل لهنا. احتمال احصل قدرة بعد، قدرة جديدة تخليني اتنقل بشكل افضل يعني. Okay، nice. نستكشف هذه القلعة، واحتمال احتاج من هنا قدرة حتى اتنقل. Yep قدرة تخليني اطفر لحد هناك او اوصل لحد هناك. Yep احتمال كبير هيك سالفة. Nice. Yep ما اقدر اوصل لهنا. Okay، شيش. Yep، هذا المكان كله عبارة عن شكل، بس احتمال يضمون يعني فرد شي هنا. Okay، ما منها فايدة هاي الحركة اللي جاي يسويها، انه اطفر يمنى ويسرى. Okay، انه اتنقل هنا يعني. وش؟ لا تزحلق، لا تزحلق. لا حول. نرجع من جديد. شيش. Yep، خلينا نروح للبركان احسن لي. ايش عندي ظل هنا؟ هسه يقولوا لي اوه انت من الحمر. وين؟ Okay، Do I know you؟ هل اعرفك؟ What is that small one you؟ What؟ تقول لي شنو هاي؟ انت صغير كلش. What؟ شنو جاي تستهزئ بي؟ ها؟ ضايجين من عندي. Your skin looks strange. Yep. ننتقل للبركان احسن لي. Okay، شيش. Yep، نستكشف هناك احسن لي. احتمال بعد احتاج قدرة تخليني اتنقل بشكل افضل. What؟ ليش ما جاي اقدر اوصل؟ جاي يقول لي find your blue cousin، جد عمك، ما ادري خاله، ابن عمك الازرق، near the volcano، الذي بالقرب من البركان. منا منا منا. Yep، منا. Okay، حسبالي من ذيك الجهة. شيش شيش. احتاج بعد قدرة حتى اتنقل. Nice. انا لاعب هاي اللعبة من قبل يعني، بس صار لي مدة طويلة من لعبتها، فعلمود هاي الذاكرة معطوبة. شيش. وش وصلت لي هنا؟ Okay، بهالسهولة. Okay، وش؟ لا تزحلق، لا تزحلق. الله اكبر يا اخي، عجيب. خلينا نروح للبركان. Okay، near the volcano. Volcano شنو؟ لا هو بركان ولا volcano، يعني قريب من البركان. Nice. ايه، خلينا نطلع قبل لا يجون هذول المزعجين. Okay، على اساس هذا ذهب يعني. اوه، هنا اقدر اوصل. Nice nice nice. What؟ حسبالك في صندوق هنا. شيش. وا! لا يا اخي، زحلق زحلق. خلينا ننتقل بسرعة قبل لا يجون هذولي. بويا ال damage. احا، اقدر اقتلهم بس مالي خلقهم بصراحة. ده من المنطقة. طفي هذا. What؟ اها، هاي المنطقة كنت بيها من قبل. Okay، كنت بيها من قبل هاي المنطقة. شيش، وين اروح هسه؟ اها، هنا كنت بيها من قبل هاي المنطقة. وين؟ هناك كنت. Okay، nice nice. دم الكريستالة الخضراء، هاي معنات اذا اي كريستالة يعني اكو قدرة جديدة. Okay، nice. اوه sheesh، منطقتهم بعد. ال heal. What؟ ما جاي يرمي. لا، ال heal ي كلش، heal ي ال heal مالي. لا. اوه، nice nice. Damage damage. عجيب ال damage مالهم. Okay، damage هم عجيب قوي كلش. لا يا اخي، اوش ان شاء الله. لا ما تضبط. اقرب نقطة هي هاي. عجيب يا اخي. بس لو ال cube مالي، لو يعني اقدر okay استخدم هالقدرة عليه كان ممتاز. شيش. ما جاي اقدر اوصل. What the f. احتمال احتاج بعد قدرة، ما ادري. هي 10 نقاط مو مهمة يعني. Yep، هذا خشب بس محترق عود. وهنا عندك منطقة، المنطقة اللي يريدونك توصل لها بسهولة. Okay، والمنطقة اللي ما يريدونك توصل لها ما راح توصل لها. لو ما ادري شلون كان شكلها easy مبين، يعني تقدر مبين تقدر توصل لها بس منعونك. Okay، اللي احاول اقوله يعني اعوذ بالله، اللي احاول اقوله انه حتى لو مبين المنطقة easy تقدر توصل لها مرات. Okay، حتى لو مبينه easy بسرعة اقدر اوصل لها، بس لا. شيش، بين المنطقة easy تسلقها، بس خلون شغلات طايح حظها ماش ما تخليك توصل. Nice. هنا. حسن ليش جاي تسلق المنطقة ما ادري، حتى ناخذ نظرة افضل. Okay، عندك حمام هنا، عندك طريق هناك تقدر تمشي بيه. هنا هم منطقة يمكن بيها صندوق، هناك منطقة بيها صندوق اعتقد. Okay، هنا هاي اللي تخليني اطفر، معناته اقدر اوصل لهنا. Okay، نطفر، مالي خلقهم صراحة. Yep، وسخي. Sheesh. Nice nice nice. اوه الغاز جدد. يقول لك I am being to boat course that best of place. عافية، ممتاز. Place for my new home. ممتاز يا اخي، التعب قريق. وهي يقول لك انا اعتقد هذا المكان هو افضل مكان، اختاريت هذا المكان كافضل مكان اخلي بيه البيت مالي الجديد. بس هذا بيت، بس هذا مكان يم البركان. الى هاي الدرجة انت عبقري. Okay، sheesh. عندك هنا مصبغة اللي تصبغ. Okay، عندك هذا الباب. Wow، منطقة ممتازة هاي. ضلعي يا ساعة انت تودع. اوه شوف شنو هاي سالفتها، ما اقدر افعل هاي. هاي الخشب، هاي خشب حتى افعل هذا. اوه طوبة، شنو فايدة الطوبة؟ لحد الان احنا ما ندري. هنا يقول لك I need to buy some explosive tins but 2 gold nuggets into my شو اسمه؟ اريد طابوقتين. Yep، طابوقتين ذهبية. شنو هنا؟ Okay، فعل هذا. Yep. ليش فعلت هاي ما ادري، بس يريد طابوقتين ذهبية، او لا يريد قطعتين من الذهب. Okay، نجيب له طابوقتين عاديات ونصبغهن اصفر بكل بساطة يعني. لا اله الا الله، لا تطيحين. اختفت. طابوق يختفي هنا، كل شيء يطيح بالنار يختفي. المهم نصبغها هاي. شلون نلون هذا بالاصفر؟ ندور على منطقة. طبعا اذا دست هنا اصفر. okay، اذا فعلت هاي راح ينصبغن بيض. اللي اريده انه اصبغه اصفر. okay، اوه ها هنا الاصفر. اذا اللي احتاج طوبة حتى اصبغ بيها. okay، احتاج ادخل الطوبة هناك. حتى ادخل الطوبة هناك بدون ما اتعدى من هذا. اتعديت منها راح تختفي، لازم اذبها لي فوق. ان شاء الله ترجع لي. yep، يعني اذا تعديت بالنص منها راح تختفي. nice، ممتاز. صارت عندي قطعتين ذهبيات. okay، او راح يعتقد انه هن ذهبيات. I need to buy some explosive. ليش تريد تشتري متفجرات؟ Is this real gold؟ هل هذا ذهب حقيقي؟ اي حقيقي حقيقي ضلعي. من وين اجيب لك حقيقي؟ ما تقول لي. هاك هاي وحده بعد. okay، تعجبك. damn، اثنين ذهب، ممتاز. قال لي sheesh. okay، nice. صندوق، يا ترى ما في هذا الصندوق؟ وراح نكتشفها بالحلقة. هذه مو وسخانة، خل افتحها نوبة الحلقة. اوه، فوس cube compatibility. يقول لك you can only attach the force cube force beam. هسه هاي الحركة حلوة. هسه اقدر اسوي هيك، وباستخدام هذا السلاح او هذا شو اسمه السلاح الوردي اقدر، يعني هذا السلاح الوردي راح يتفاعل ويا السلاح. okay، شو اسمه مو الا خشب يعني. okay، مو الا خشب يعني. بكل اختصار صارت قدرة لل cube بانه اقدر. okay، لا، اكو حركة لل cube صارت بانه اقدر ادمج. لا حول، ممتاز هاي الحركة، غير حيل حيل ممتازة. اطفر يا اخ، what the f، شو السالفة؟ nice، هسه ال cube صار ممتاز. ما يحترق هذا، اقدر امشي عليه. nice. خوش نهاية حلقة هاي. okay شباب، اللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا بال like والاشتراك. okay، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبة تريدون العبها اكتبوا لي اياها بالتعليقات. نشوفكم باكر الساعة 7 بالليل وهي لعبة سوبر لاند. okay، يلا bye.